Même في سبتمبر لقيناها bien ولا bien من ناحية كلش. Bon كاين شوية هما beaucoup plus هنا في مدينة c'est les étrangers اللي كاين بزاف. كاين les Algériens، les Tunisiens، mais بزاف les étrangers بزاف اللي هما هنايا. نزيدهم كاين mais ماشي كيما les étrangers. والله غير ن conseiller، ماشي غير كاع ن conseiller هم يجيو له. والله ما شاء الله بزاف شباب هايل.